بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وقال أيضا: نون والقلم وما يسطرون. وقيل في السلف: يد الخطاط تسبق إلى الجنة بما كتبت من آيات. وقيل أيضا: عليكم بحسن الخط فإنه من مفاتيح الرزق. في البداية أول سؤال قابلني كان هو السبب الرئيسي في عمل هذا الكتاب عندما دخلت في ميدان التعليم وقمت بتدريس مادة الخط العربي لجميع المراحل التعليمية المقرر عليها مادة الخط العربي. وجدت مستوى الاهتمام بمادة الخط مستوى رديء جدا، فقمت بعمل هذا الكتاب لكي يسهل تعلم الخط العربي لجميع الأعمار. وقد سميت هذا الكتاب باسم القواعد الذهبية لتعليم الخطوط العربية. الكتاب بيتكلم عن نمرة 1 المقدمة، 2 أنواع الخطوط المتداولة أو المقررة على المراحل الابتدائية والإعدادية وهي النسخ والرقعة والثلث، نمرة 3 الخاتمة. فالنوع الأول وهو خط النسخ فيه 6 عناصر. أول عنصر اللي هو تعريفه، 2 تسميته، 3 مميزاته، 4 استخداماته، 5 التسطيرة، 6 الحروف الثابتة والحروف الصاعدة والحروف الهابطة. لو جيت أبص لعدد الحروف في اللغة العربية هلاقيهم 28 حرف، ولكن كقواعد خط بلاقيهم 29 حرف. الحرف اللي بيزيد وهو حرف اللام ألف. ولكن لو جيت أعدهم شرح عملي كقواعد خط هلاقيهم 19 حرف. على سبيل المثال لا الحصر بقول الباء والتاء والساء حرف، لأن عندي قاعدة في الخط بتقول أو قانون بيقول إيه؟ النقطة ما بتغيرش حاجة في قاعدة أو في شكل الحرف. الحرف أنهم حروف المتشابهة. يعني على سبيل المثال حرف الباء شلت النقطة من تحت وخليتهم نقطتين فوق بقوا تاء. شكل جسم الحرف نفسه ثابت. زودت كمان نقطة بقت ساء، برضو الجسم نفسه ثابت. ادي معنى النقطة ما بتغيرش حاجة في شكل أو في قاعدة الحرف في الحروف المتشابهة. ومن باب العلم أيضا ما جيش أقول الفاء والقاف حرف، عشان الكلام ده هنسرده بالتفصيل بعد كده، لأن الفاء جسم باء أما القاف كاسة أو جسم نون. فإذا هم 19 حرف وإن شاء الله هنبقى نتكلم عنهم بالتفصيل. نيجي للنوع الثاني وهو خط الرقعة. نفس الكلام اللي قلناه في خط النسخ، برضو ال6 عناصر اللي أنا بقول عليهم: تعريفه، تسميته، مميزاته، استخداماته، التسطيرة، الحروف الثابتة والحروف الصاعدة والحروف الهابطة. والنوع الثالث والأخير وهو خط الثلث، برضو بنتكلم عن ال6 عناصر اللي احنا ذكرناهم في خط النسخ وخط الثلث. عندي 3 قواعد مشتركين بين ال3 أنواع الخطوط. يعني الكلام اللي أنا بقوله هنا بقوله هنا. أول نقطة أو أول قاعدة أو أول شرط التسطيرة. قلنا التسطيرة بتختلف في النسخ عن الرقعة عن الثلث، كل نوع على حدة. النسخ على سبيل المثال 3 سطور، الرقعة سطرين 2 وهنبقى نذكر ايه السبب، وخط الثلث 3 سطور زي النسخ. السطر العلوي في ال3 أنواع الخطوط الهدف منه واحد، وهو معمول عشان 6 حروف وبسموهم الحروف الصاعدة. الحروف الصاعدة وعددهم قلنا 6 اللي هم الألف، لام، لام ألف، كاف، ط، ظ. يجي لي أي حرف من ال6 دول في أي مكان في الكلمة في أي نوع من الخطوط ال3 لابد يوصل للسطر العلوي، بيبقى هي دي النهاية بتاعته. فعشان كده بيبقى مستوى الحروف كله مستوى واحد. ايه النقطة الثانية المشتركة وهي حرف العين. حرف العين عشان أنا قلت الكتاب معمول من أول التلميذ بتاع الصف الأول ابتدائي إلى ما لا نهاية، فلابد أنزل بالشرح بتاعي لمستوى الطفل اللي أنا بعلمه الخط ده. بقول حرف العين تاني قاعدة مشتركة بين ال3 خطوط. إمتى بتنطمس؟ يعني إيه بتنطمس؟ يعني بتتقفل.
العين معروفة انها بتبقى مفتوحة، وكل ده هنشوفه في الجانب العملي. احنا دلوقتي في الجانب النظري. والعين بتبقى مطموسة يعني مقفولة. بلخصها في كلمة واحدة، مش هقعد اشغل دماغ الطالب او المستمع او المتعلم قدامي، هقعد اقول له وسطية ومنتهية متصلة. التلميذ الصغير ده ما هوش عارف يعني ايه منتهية متصل، فلا بد انا ابسط له المعلومة بقدر المستطاع. بقول بتتقفل في كلمة واحدة لو اتشبكت في الحرف اللي جاي قبلها. شبكت في الحرف اللي جاي ايه قبله، سواء جه بعضها حروف او ما جاش. زي بكتب كلمة بعد مطموسة، يبيع ما جاليش بعد الان هنا حاجة برضو مطموسة. ايه اللي خلاها تنطنص في كلمة بعد ويبيع؟ انها اتشبكت في الحرف اللي جاي قبله. الكلام ده بينطبق على العين والغين في النسخ والرقعة والثلث. القاعدة الثالثة والأخيرة وهي قاعدة حرف الايه؟ الكاف. حرف الكاف عندي في أول الكلام وفي نص الكلام له نوعين اتنين. حاجة اسمها كاف دالية، وسميتها كاف دالية لأن أصلها حرف دال. والنوع الثاني بسميه الكاف الألفية. النوعين دول لا إما بيجوا في أول الكلمة لا إما في نص الكلمة. النوع الثالث والأخير اللي هو بيجي في نهاية الكلمة، سواء كان متصل أو غير متصل. وطبيعي شكله متصل غير شكله غير متصل، برضو بترجع لحسب كل نوع على حدة. الكلام ده كله ان شاء الله موجود في الكتاب اللي احنا ايه نوهنا عن اسمه، وهنبقى نشرح الكلام ده كله جانب عملي ان شاء الله. نيجي بقى ازاي اتعلم الكتابة. الكتابة دي لها عناصر اساسية. ما ينفعش اجيب التلميذ واقول له امسك القلم يا حبيبي وقلد الحاجة اللي قدامك دي. التقليد الاعمى ده مستحيل في الحاجة اللي مرتبطة بالفن زي الرسم والخط. يمكن الخط اصعب شويه من الرسم لانه مرتبط على القواعد. الاول لازم يبقى في قواعد في مخك. زي التلميذ قلنا عمليه جدول الضرب بتبقى عمليه مختصره وسريعه لعمليه الايه؟ الجمع. كذلك هنا لابد عشان يتعلم الخط لابد يكون حافظ الايه؟ القواعد في مخه. بيبدا القواعد دي يطبقها عملي، يطبقها ايه؟ عملي. انما مهما يكتب بدون قواعد عمره ما خطه ايه؟ هيتحسن. ففي 3 عناصر اساسيين جدا لابد المتعلم يراعيهم. اول نقطه الجلسه الايه؟ الصحيحه. الجلسه الايه؟ الصح. يعني ايه الجلسه الصحيحه؟ ما بقاش قاعد مميل، لابد ان انا اكون قاعد في وضع سليم، شايف حركه ايدي، شايف حركه القلم اللي انا بكتب بيه. في نفس الوقت الجلسه الصحيحه يكون مستوى الحاجه اللي انا قاعد عليها مناسب لمستوى الحاجه اللي انا بكتب عليها، في نسبه وتناسب. ولا ابقى رافع جسمي لفوق قوي ولا ابقى جسمي موطي زياده عن الايه؟ اللازم. فدي رقم 1 الجلسه الايه؟ الصحيحه. تاني حاجه الكراس المستخدم فين؟ في الكتابه. يعني ايه الكراس المستخدم في الكتابه؟ بصرف النظر عن نوعيه الكراس، سواء سطور عاديه او ورقه بيضاء او سطور 9 اسطر، المهم يكون جوده الورقه جوده نظيفه، ما تبقاش الورقه ضعيفه زياده عن اللازم بحيث لما اجي اكتب عليها بالقلم الاقي الورقه دي تبدا تنقطع مني. ثالث حاجة القلم المستخدم في الكتاب. بقدر المستطاع بحاول أجيب قلم ونوعيته اسمه HB. القلم ده سعره عادي ومتوفر في السوق، هتبص تلاقيه موجود تحت صبع اهوت HB، نفس سعر الأقلام العادية، ولكن ده بيمتاز الرصاصة بتاعته ناعمة ودرجة السمار بتاعتها بتبقى إيه؟ عالية عن بقية الأقلام. طيب خلاص عرفنا ال3 عناصر الأساسيين. قبل ما أبدأ أخش على إزاي أتعلم الخط. طيب الخط ده معتمد ايضا على 3 عناصر مهمين جدا، والكلام ده لجميع الاعمار والمراحل السنيه. اول نقطه الصبر. ليه؟ متعلم وهو قاعد يتفرج او يتعلم، الاستاذ اللي قاعد يعلمه بيشوف المدرس قاعد يكتب بسلاسه وبطلاقه وبطريقه سهله وبسيطه، يجي يحاول يقلده يلاقي الموضوع صعب. فمن هنا عشان كده بقول الصبر. يعني ايه الصبر؟ حاول يشوف حركه ايده ماشيه ازاي، بدأ الحرف من فوق ولا من تحت. ما يحاولش ياخد نفسه وهو بيكتب الحرف، لان اي رعشه في النفس ده بتعمل هزه فين؟ في الايد. فالموضوع مش موضوع ان انا بقلد وخلاص، لا، لازم يكون عندي صبر ثم صبر ثم صبر. تاني نقطه العزيمه والاصرار. يعني ايه العزيمه والاصرار؟ يكون عندي اصرار، بحط الاستاذ اللي بيعلمني ده ان هو بني ادم مش ملاك نازل من السماء، شخص زيه وله ايدين وانا ليا ايدين، والشخص ده كان في يوم من الايام مستواه زيك بالظبط،
بس بالعزيمة والإصرار وصل اللي هو وصل له إيه حاليا. ثالث نقطة، طبعا العزيمة اللي مقصود بها التكرار، يعني مش معنى ان انا اكتب الحاجة مرة ما جاتش مظبوطة اقول بس كفاية كده ده نزلت، لا ده بتنكتب مرة واثنين وعشرة مليون. ثالث حاجة بقى والاهم، الهدف. لازم يبقى قدامك هدف. انت بتتعلم الخط ده ليه؟ بدون هدف في اي شيء الانسان ما بينجحش. فاذا بتبقى انت حاطط في دماغك هدف، بتقول المستر اللي بيشرح لي ده انا ان شاء الله يبقى خط زيه في يوم من الايام، يبقى انت حطيت فيه هدف، بتحاول تجتهد عشان توصل للايه؟ للهدف بتاعك. ان شاء الله سوف نطبق هذا الكلام في الحلقات القادمة عمليا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.